صار لنا 5 ايام بدون كهرباء ابد، وطنية ماكو. تخابر يقول لك فد يومين عاطل. زين، دوائر دولة حيوية بدون كهرباء، ملعب الشعب والقاعه والمسبح، صار لنا 5 ايام بدون كهرباء. شوف، وطنية ماكو، الحمد لله والشكر. نايمين بالليل بالساحة بالشارع، ما حد يقلبنا، ما حد علينا. هاي القاعة شوفوا، هذا الملعب الشعب بدون كهرباء، صار لنا 5 ايام بدون كهرباء. اي وزارة الكهرباء عطل عطل، ماكو. لما نقول لك فد يومين ثلاثة، يومين ثلاثة. هاي منطقة حيوية يا وزارة الداخلية وما بيها كهرباء. الحمد لله والشكر، لا حد يسأل علينا ولا حد يقول ولا حد. هاي وزارة القاعة المغلقة، مجمع ملعب الشعب.